المعلقة. المعلقة. البيه المحترم. ها؟ هقول لك كلمة واحدة بس، عشان حضرتك كنت بتستخدم المعلقة في كلام. استنى لحظة واحدة بس، أنا هجيب لك كلامك من كلامك أدينك يا محمد يا علي، من كلامك أدينك يا محمد يا علي. المعلقة اللي كنت بتقول عليه المعلقة، واللي كنت بتقول له يا تريلا، والناس عملت كوميكس ولا كوميكسات وبدأوا يرسموا هنا وش، يحطوا وش السيسي ويحطوا يعني يقطعوا وش المعلقة ويحطوا وش السيسي، واقسم بالله باينة قوي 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 انها فوتوشوب ومعروفة، يعني اللي هيشوفها بمنتهى البساطة يقول لك دي فوتوشوب. فبلاش نشتغل بعض وتقول السيسي معلقة، باينة ان انتوا شايلينها وحاطين في صورة السيسي، وساعات تشيلوها وتحطوا صورة انتصار تقول جزء المعلقة. اقسم بالله فوتوشوب كمان مرة ومش حقيقية. لكن انا عايز اقول بقى، يعني برضو الاعتراف بالحق فضيلة. المعلقة بتترنح. المعلقة دلوقتي يحق ليكم ان انتوا تقولوا المعلقة بتترنح، وانا اقصد المعلقة فعلا المعلقة الحقيقية وليست المعلقة اللي في دماغكم. لو انتوا بتفكروا باللي انا بفكر فيه تبقى قليل الادب. الاستاذ البيه المحترم محمد علي عامل هاشتاج اسمه استنى يا سيسي ولا استناني يا سيسي. ايه انت واقف له على الناصيه؟ هتقف له على الناصيه؟ طب قول هتقف له فين؟ اظن اتكبست كبسه سودا يا محمد يا علي لما لقيت الدعم الشعبي الغفير اللي بيأيده السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي. المعلقه البقف على حد التعبير. بس بقى يا عصافير جبت لنا الشتيمه من ابو عبد الله. اسكتي اهو انت عصافير قللت الربايه. هنردح لبعض ولا ايه؟ ما كفايه محمد يا علي. محمد يا علي اتكبست لما لقيت المعلقه البقف التريلا البسكليتة العبيط الحمار، كل الشتايم اللي انت قلتها عليه وهزقت 200 امه، كل الشتايم دي بقت في شنك. عارف ليه؟ لو كنت نايم على ودنك وقاعد في اسبانيا ومش دريان باللي بيحصل في مصر، كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فتلك أنيلو. بص يا حبيبي، عشان انت بره مصر ومش عارف، الفنانين العظام مش اي حد، الفنانين العظام شعبان عبد الرحيم، احمد بدير وانت طالع بقى، قصدي وانت نازل، الفنانين دول تكاتفوا واعلنوا في فيديوهات ان هم بيأيدوا السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي. في اكتر من كده؟ في اكتر من كده حب؟ المقاولين واللي احسن منك بقى، ناس مقاولين، ها، كاش ماني، يعني ناس رش ومتعلمين تعليم بقى، تعليم هاي، جابهم النهارده التلفزيون المصري وهم قدام البنوك بيتبرعوا. هم صحيح رايحين بالشبشب وبهدوم عره، بس ممكن يبقى غني ولابس كده، رايحين بالشبشب ومش مهم لبسهم، لكن بيدفعوا فلوس من جيبهم بيدعموا السيد الرئيس. يا حيوانه، راحوا يدعموا السيد الرئيس ويتبرعوا له. طبعا انا مش عارف يتبرعوا له يعني بايه، يعني اقصد ليه، يعني الفلوس بتروح فين بالظبط، لكن على الاقل يا حبيبي هيبقى ليه كاش ماني حر ماله يصرف على مراته من حر ماله. خلاص، مش انت بتقول بيصرف من الجيش وبيصرف من فلوس الشعب؟ لا كده خلاص، كده بقى ليه حساب بنكي. وهو على فكره اقسم بالله السيسي قالها قبل كده ان تبرع بنص ما يملك لصندوق تحيا مصر. يعني اصلا الحساب اللي الناس بتصب فيه ده اصلا ما فيهوش نصه كان رايح لمصر. وعموما يا حبيبي يا محمد يا علي، عايز اقول لك اللي انت عملته ده صب في مصلحه السيسي خلاص.
والناس عرفت بقى مين اللي معاها ومين اللي عليها، عرفت يعني ايه رئيس ذكر، يعني ايه رئيس. حتى عايز اجيب لك تعبير حتى الاخوه المسيحيين، طلته كده زي دخلت السيد المسيح، قولت نعم تجيب النعم. راجل ملائكي، مش الكنيسه بس، لا، والازهر. الازهر النهارده بعت وفد يؤيد السيد الرئيس. الازهر والكنيسه ايد واحده، يحيى الهلال مع صليب ايد واحده. بنحبك يا سيسي، بنحبك يا سيسي. اتكبست كبسه. بقول لك احمد بدير طلع يأيد السيسي، واحمد بدير ده وشه حلو. احمد بدير ده وشه حلو، لما بيطلع بيقول لا ما ينفعش، ما ينفعش اصحى الصبح ما الاقيش صورة حسني مبارك على الحيط، ما ينفعش. كانت اخر كلمة. وشه حلو. احمد بدير قال كده. اسمه ايه دوت محمد حسني مبارك اتكلع، بس النهارده اصرينا عليه وبوسنا ايده وقلنا له لا ما تعملهاش، هي غير. طلع وقالوا كلنا وراك يا سيسي وواقفين في ظهرك، وواقفين في ظهرك يا سيسي، وكلنا واقفين في ظهرك. قالوا كده. اتكبست بقى. سمعناش صوتك يا حبيبي، سمعناش صوتك، ولا بقى لا مؤاخذه بالزيت لما تحصل مشاكل. لا، مصر كلها ايد واحده ورا ظهر السيسي، وفي ظهره ايد واحده. كبسه. الحاجه الثانيه اللي انت بتتكلم عنها، وده كلام غير مسؤول، انا ما اعرفش بقى الناس اللي تابعك ولا انت، بس احنا بنرصد طبعا. وحمو بيكا طبعا بعيد السيسي. حمو بيكا ما طلعش ولا ما طلع؟ طلع ولا ما طلعش؟ هي اصل بتنزل كبسات، البوكس بيروح عند الفنان. سجل دلوقتي مبارك معاك، قول. لو ما قالش بيتلب، لو قال يبقى شكرا. علشان بس برضه في بعض الفنانين انتوا اتصدمتوا ان انتوا شفتوه. لا طبعا دي فتره الكل لازم يقول. انت الشخصيه اللي بتشوف الفيديو ده لو نزل عليك الامن الوطني وقال لك تسجل في حب السيسي، هتعمل فيها عيد سعيد. معلش، تعمل فيها عيد سعيد. انت قدامك هتغلط وتقول ايه ما بحبوش. طيب نتحاسب بعدين. بيومي فؤاد على فكره برضه رجل المسلسلات العملاق عمل فيديو. كله بيحب السيسي، كله دلوقتي في اسهاليه في حب السيسي. ليه؟ عشان الليله الحنه. وانت ما دريتش محمد علي؟ مش الليله الحنه؟ هتقول لي حنه ايه؟ واعمل نفسك بقى من اسبانيا. حنه التناحي يا حبيبي. مش انت قلت له يا بقف يا حيوان يا حمار يا نطع يا فانيلا يا تريلا يا معلقه، وقعدت ترص له الشتيمه دي اللي مرمطت فيها كرامته الارض. قلت له لو كان عندي امك دم تطلع تتنحى الخميس وكده اكرم لك. مش قلت له كده؟ طب النهارده الاربع وبكره الخميس، يعني الليله الحنه. لما نشوف بقى يا حبيبي بكره حنه مين، واللي انت بتخطط له هينقلب عليك. بس بلاش كلمه انقلابات دي خالص، بلاش كلمه انقلابات، وخدوا بالكم من عيال. اللي انت بتعمله هيتقلب عليك انت. مش انت مستني بقى يوم الجمعه الناس تخلص بقى من السيسي ويخلصوا من الفقر والغم والهم والاسعار الغاليه، والناس اللي بتتحرق في محطات القطر والناس اللي بتترفد وبتسيب شغلها، والدولار اللي بقى. انت مالك انت؟ هو انت اللي بتخرق؟ انت مالك؟ عصافير ولا انت الادب؟ ايوه انت. بص يا محمد يا علي، اتعصبت فين السجاير؟ كنتش عايز اوصل للدرجه دي، كنتش عايز اتعصب. لكن بص يا محمد يا علي، خلينا نتكلم فير كده، فير. انت منزل الناس يوم الجمعه تقول لهم اللي عايز يخلص من الذل والعذاب والقهر وان العبوديه وان السيسي بينفذ اللي في دماغه، وان حتى بتوع الشرطه بقوا شباشب في الجيش، والجيش بقى بيشتغل عبد، وجايب لي كامل للوزير ان هو بقى دلدول السيسي، والسيسي طلعه اداله على عافيه. اخر فيديو اللي انت بتتكلم عنه ده وزيرنا
كامل الوزير اللي بتقول السيسي مرمطه وقفه ولا هو كامل اقعد يا كامل لف لفه كده وريني نفسك، طب اتمشى كده تعالى لي، مش ده اللي قلته؟ مش ده كلامك محمد يا علي؟ كل الناس ديت يا محمد يا علي مستنيه يوم الجمعه اللي انت بتقول عليه. اولا بس عشان ما تستناش كتير، عشان ما تستناش كتير، بكره انت مستني السيسي يخرج يتنحى عن الحكم، صح؟ صح؟ مش مستني السيسي بكره يخرج يتنحى عن الحكم؟ مش هيتنحى. خلاص شوف بقى تعمل ايه بعديها. يعني بكره الخميس خش على الجمعه يا بابا، السيسي مش هيتنحى عن الحكم غصب عنك، مش عشانك، عشان المصريين. المصريين استدعوه. ولعلمك بقى اللي انت ما تعرفوش، مصر كانت تطوع كده، راح السيسي الحقها كده، قالت له رايح فين يا سيسي؟ قال لها هلحقك يا حاجه، حاجه هلحقك بس، وعدلها. السيسي عدلها، جالها عدلها بعد اللي جرالها. فالخميس يا بابا في شنك وقاوي تشتغل بقى على الجمعه. تعالى بقى نشوف الجمعه واللي انت بتقول عليه. اولا السيسي عمل خطوه استباقيه، السيد الرئيس السيسي، ما انا مش ههزقه زي ما انت بتهزقه. في ناس بتحترمه، مش كله بيخرم فيه وجايب كرامته الارض. صحيح حصل جرأة عليه، مش هنخفي ده، كله بقى بيشتم. اللي سيجارته بتنفس يقول لك بتي امك يا سيسي، اللي عربيته ما بتدورش والله الله يخرب بيت اهلك يا سيسي، ومش عارف ايه، يقول لك بوزه فقر ومش بوزه فقر. في ناس بتقول كده، انا معاك، دي موجه وعليت من بعد كلامك. لكن في ناس فنانين بيحترموه، واعلاميين بيقدروه وواقفين وراه وفي ظهره. السيسي عمل خطوة استباقية، السيد رئيس السيسي عمل خطوات استباقية لتحسين أوضاع اقتصادية للشعب المصري. لن يشعروا بها بعد سنة ولا شهرين ولا أسبوع، لا، هي سنة واحدة، سنة واحدة هتحسوا بالاقتصاد. لأن احنا ومن الحظ، شوف بقى نصيبك لما يصيبك، اكتشفنا يا مؤمن 3 آبار بترول، منهم حقل اكبر من حقل زهر. اكتشفنا ابار بترول، هينعكس دوت عليك وعلى مش بتقول انتصار بتبني قصور، تبني قصور وتبني فلل، ماشي خلاص تبني، حد مش هنحس، لان اللي جاي اكتر من اللي راح. اكتشفنا قصور وابار بترول وماس والماس وياقوت ومرجان وابقار وحمام، ابار لا تنتهي من الثروات المعدنيه والحيوانيه، مليانه عبي وشيل. حتى في اكتشفنا في غرب سيوه بير لبن جاموسي. انت متخيل دي؟ بير لبن جاموسي. يعني ربك لما يريد بيخلي اللعمه يزيد. احنا حصل عندنا ايه؟ حصل عندنا انتعاش اقتصاديه بالصدفه لما انت بدات تهاجم السيسي. وعموما الجهاز المركزي اعلن النهارده، جايب لك بالارقام، انا جايب لك بالارقام ان في 104 مليار فائض في الميزانيه. 104 مليار. بتقولوا كام يا ولاد؟ 104,000؟ لا، 104 مليون، لا مش 104 مليون، 104 مليار فائض في الموازنه اكتشفناهم امبارح، وهينعكسوا على الشعب. ده غير الاصول اللي بتاعت الشعب. يعني تقعد في قصرك ومعاك مليارك، تقعد في قصرك ومعاك مليارك. في بلد كده، ده السعوديه نفسها مش واصله للرخاء اللي احنا نوصل فيه ده. بمناسبه السعوديه، اتكيفت من ابو عبد الله لما رواك ولا ما كيفتش؟ ها؟ ابو عبد الله اظن ظبطك، ده الكلمتين في الصح، عشان انت في الحلقه اللي فاتت ولا امبارح عامل بس بتطالب بالجزيرتين. زرته طلع ابو عبد الله في كلام بيتقال وكيت وفي كلام بيتقال وكيت. بلاش كيت دي. في كلام بيتقال على الجزيرتين، فالجزيرتين دول يا ابو عبد الله اطلع اتكلم وقول. الراجل صراحه ما كانش بيقول لا انا مش عايز اتدخل في الشأن المصري، ولان هم صراحه مهينين وجامد وجارحين وجرح يعني صعب، وبيشتموه وفانيلا وتريلا
واحد يسالني يعني ايه التريلا، صراحه شرحت له يعني ايه معلقه، فشرحت له عشان الراجل يبقى بيتكلم على وضوح، يبقى بيتكلم على بينه. اتكلمت معاه وشرحت له الالفاظ اللي حضرتك بتقولها وبتهزق بيها، وطلع وكيل لك صح. مذكور يا عبد الله وكل الاخوه اللي سرقوا الجزير، اللي اخذوا الجزيرتين. احنا ما بناخدش حق حد، احنا ما بناخدش حق حد. الجزر دي سعوديه، ومش واحد اللي قال، مش راي عيد، مع اني خبير استراتيجي عسكري ورئيس حزب محترم، رئيس حزب الدرماء ومركز لحقوق الانسان. ما تاخدش برايي يا سيدي، يمكن انا راجل جاهل، لكن في قاده في الجيش زي ما قالك ابو عبد الله قالوا ان هذه الجزر سعوديه. في قضاة محترمين لا غبار عليهم قالوا ان الجزر دي سعوديه. بس انا مش هعد اللي هو قاله، يمكن ترجع للحلقه بتاعته الرد السعودي اللي افحمك. انا مش عارف انت ملاقيها منين ومنين، يلا اهو كله بيحط. بس هذا يدل ايه بقى؟ ان حب الزعيم السيسي مش بس نابع من المصريين اللي واقفين وراه ورا ظهره، لا، ده في برضه دوليا ناس بتقف وراه ورا ظهره. ده انت هتلاقي ورا كده، مش هتشوف السيسي من كتر الناس. مين يا جماعه الجموع دي؟ يقول لك دول ناس كتير. طب بيعملوا ايه؟ يقول لك واقفين ورا ظهره، واقفين ورا ظهره. مش تطلع على ظهرك يا سيسي، يطلع على ظهره ايه الحاجه اللي كنت بتدعي عليه، يطلع على ظهره، ده واقفين ورا ظهره كده. الست دي دعوتها مستجابه. عايز اتكلم بقى يا محمد يا سيسي، يا محمد يا علي. انت بتتكلم عن الناس اللي تابعك بيتكلموا عن التسريبات الجنسيه. عيب، عيب. الخلاف السياسي ما يوصلش للاباحه. هم قالوا عليك حاجه زي كده؟ بالعكس، ده قالوا عليك اخوان، يعني الراجل بتصلي وعارف ربنا. قالوا عليك بقى ان انت مع واحده ومش واحده ومش واحده، مع ان احنا نقدر. سيبوا عليك سما المصري او مرتضى منصور، ما حصلش لسه. انت بقى تقول السيسي ولا الناس اللي تابعك؟ ما احنا مش عبط، مش مخدومين. في ناس تابعك قالوا ان في تسريبات جنسيه للسيسي. يعني بذمتك كده، انا مش بقلل منه ولا حاجه، بس ده حد يبص له؟ انت بتقول أزعة، حد هيبص لواحد أزعة؟ انا بتكلم من الناحيه الجنسيه، من ناحيه قله الادب اللي تفكر فيها. مش انت بتقول أزعة، ده حد يبص له؟ امزجه، واحد كاتب لي امزجه. امزجه ايه اللي امزجه؟ مين هيبص لأزعة؟ مفيش حاجه اسمها امزجه. لا يا حبيبي، مش امزجه، ده رئيس جمهوريه. تقصد مثلا واحد مزاجه أزعة، ماشي، بس مش فيديوهات بقى. ممكن يبقى فيديو، مش تاني فيديوهات جنسيه. لو هي امزجه ايه، خلاص 20 واحد مع امزجتهم أزعة، هو مثلا واحد او اتنين، يبقى فيديو او اتنين مش فيديوهات. يبقى كنت تكتب فيديو جنسي او فيديوهان جنسيين، خصوصا الراجل المذيع اللي طلع على الكلام ده. واحنا مستنيين يا سيدي، يبقى فرجنا. انا شخصيا هحملها على سيديات. انت بتتكلم بقى عن رؤساء دول. يعني لو في تسريب جنسي مش هيبقى مع مواطنين ولا فنانين زي ما انت قلت، لا. احنا ما كناش بنسيبه لوحده مع الناس دي ابدا. كان بيقعد لوحده مثلا مع الرئيس بتاع اثيوبيا، رئيس وزراء اثيوبيا. كان بيقعد لوحده مع ترامب. كان بيطلع الطياره مع عبد الله. شويه شقاوه كده، شقاوه رؤساء. لكن ما وصلتش ان انت تتهمه اتهامات فاضحه. احنا ما كناش معاه. لا، غلط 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 غلط. وانت كده بترمي محصنات. انت كده بتتكلم عن شرف، والست من الاسئله شرفها. ليه كده يا محمد يا علي؟ خلي الجيم فير. ده لو كان اللي قال الحاجات دي تبعك، يبقى انت غلطان وداخل بينا في سكه شمال. اللي بتتكلم بقى عليه السيسي والنداء الاخير، وعامل لي هاشتاج استناني يا سيسي، ارحل يا سيسي او ننزل الشوارع. يا سلام، طب ما تنزل. لا حوش، مسكينك يا اخويا، انزل يا حبيبي وريني شطارتك. يا جماعه، السيسي اعلن عن اصلاحات اقتصاديه هتحسوا بيها خلال سنه واحده. نصبر عليه سنه. اعتبره ابوك يا اخي، واصبر عليه سنه. ولو يا سيدي ما عملش حاجه في خلال السنه دي، التحرير موجود، مفيش حاجه. سنه واحده بس او 2 بالكتير. لو طلب 3 مش هنعزها عليه. هو هيطلب من سنه ل3 سنين، هنحس بالاقتصاد. اصبروا بقى، صبرتوا ده كله، مش هتستنوا 3 سنين. 3 سنين للسيسي و3 سنين للجيش
و3 سنين المجلس العسكري، ادي 9 سنين، وصلنا لسنه 36 والراجل كده كده ماشي 36. نصبر نصبر عشان نجني الثمار. انت عمال حفرت وسقيت والشجره بقى بدات تطلع وتشوف انتصار، تقوم ما تسيب شجرتك وتمشي؟ لا، الانتصار بتجني الثمار وانت رعيت وزرعت، عملت نشاط في البلد، نشاط اقتصادي يا محمد يا علي. ها يا محمد يا علي، أنشطة اقتصادية، نشاط اقتصادي هتشوفه. كونغو 104 مليار فائض في الدعم الاقتصادي. سيد وزير التموين أعلن إن اللي اسمه اتشطب من التموين يقدر يرجع تاني. هتشوفوا عز بقى نغنغة. أسبوع بس تعدي لهوجة محمد علي ده وديني لا تعاد النفخ من جديد وأضعاف. السيسي ما بيسيبش حقه، ده الراجل غبي ما بيسيبش حقه. غبي يعني اقصد في الاصرار مش شتيمه، يعني عنيد، اقصد غبي يعني عنيد، ما بيسيبش حقه. واصلا حتى لو فهمناه ان دي هوجه مش هيفهمها، صعبه. الناس قعدت تبوس ايده ما تقولش ما جبت سيره محمد علي قال. فما بالك بقى ده لما يعدي الهوجه دي ويفوق للشعب وديني لا يعجنكم، هيخرمكم، هيطلع الطقطقين. اللي نازل الجمعه هي اللي بعد بكره دي، اول ما نزلش هتشوفوا الصب في مصلحتكم على صح. يا اللي بتسمعوا محمد علي عملتوا له هاشتاج ووصلتوه المليون. قال بالمناسبه يا محمد يا علي، اخبار الهاشتاج ايه اللي وصل للمليون؟ بح عشان تعرف صقور المخابرات المصريه ورجال القوات المسلحه ورجال المخابرات العامه والمخابرات الحربيه قاعدين مراقبين الفيسبوك بالمرصاد. حتى العساكر على الحدود سابت شغلها وقاعده تراجع الهاشتاج بتاعك. ووصلوا الى سكه كده بحر. فين هاشتاج محمد علي يا جدعان؟ راح البحر. وامون يا محمد يا علي اللي خد منك الهاشتاج قادر يرجعه لك تاني. يا محمد يا علي الهاشتاج اخباره ايه؟ ها ما طلعتش تقول دي اني صفعه على جبين الخونه ليه؟ وبنشكر الساده مدير تويتر وبنشكر الساده في الامارات العربيه المتحده الذين قاموا بهذه العمليه الفخيمه، وهذه المديرين المسؤولين والموظف المحترم اللي في تويتر. ايه هتقول لي بقى بلاغ النائب العام ان في موظف مرتشي في تويتر؟ كمان تويتر يشوفوا نفسهم. وعموما يا عم انا سابقك اهو، بلاغ للنائب العام الدولي تويتر في موظف ما في الامارات خد رشوه لالغاء الترند بتاع محمد علي. لا زغرطي. خلاص يا عم مرضي كده، يلا نزل ترند تاني بقى وكبروا لحد ما ياكله لك ماما. وبيننا وبينك يا حبيبي يوم الجمعه سيسي ولا بص انت ولا هتهز شعره مش في راسه، في راسه مش هتهز شعره في راسه. وهو قاعد يوم الجمعه عمال يتفرج على التلفزيون كده وبيتابع المشروعات وبيشوف بقى الناس اللي نازله اللي بتقول ارحل يا سيسي. ولا حد هيعبرك يا محمد علي، ولا حد هينزل بقى. تخليها الساعه 7 تخليها الساعه بزراميط، الناس حابه السيسي وهتقعد في بيوتها. ده كفايه. بقول لك احمد بدير قال له انا وراك يا سيسي ومعاك. لا ما ينفعش، بس ما ينفعش احمد بدير يصحى الصبح ما يلاقيش صوره السيسي. الراجل اتشال. طيب اللي محمد السيسي يا محمد يا علي والله بننسى اسمك، واحد مش مهتم بيك. شوفوا يا جماعه، السيسي عمل حاجات اقتصاديه تعديلات في خلال ال3 ايام اللي فاتوا دول. هو اصلا كان ناوي يعملها كده كان عامل الحاجات الاقتصاديه دي. كان هيرخص الاسعار وهنلاقي ابار بترول، وفي 104 مليار كانوا يعملهم قصر الانتصار، حاجه عائليه مالهاش علاقه بالدوله. عيد ميلادها هي عشان ضخمه ليها كذا عيد ميلاد مليانه، فكان ليها عيد ميلادها ده مديها 104 مليار. قالت له حد الله انت في زنقه، قال لها خد يا انتصار مالكيش دعوه انا هتصرف. قالت له لا 104 مليار دول يا سيسي مش عايز قصر. قال لها هعمل لك قصر مالكيش دعوه. قالت له لا مش عايزاها. انت عارف اما بتقلب عملت له كده، بوزت له كده وبص الناحيه الثانيه. هو فاكرها بصاله
عشان هي ضخمه يعني تضاريسها مش سهله، فبيبص كده يبص له كده. فهي بتقول له انا مش عايزه ال 104 مليار، فهو افتكرها بتقول له انا عايزه ال 104 مليار، قال لها خلاص خديه. قالت له بقول لك مش عايزاهم، قال لها خد القصر يا انتصار، القصر ده حقك يا بنت الناس، انا طلقتك من ابوكي ووعدك من ابنك كده قصر. المهم كلمه منه راحت قالت له يمين ثلاثه يا عبد الفتاح يا سيسي لو عملت القصر ده ما انا داخلاه. بس ليه اتبص لها فيه، اتنبرت. خد ال 104 مليار دول وقال خلاص دول الشعب، صدقه ونور رحمه طالعين من تحت بطل الشعب. هتحسوا بقى بالتساييل وتحسوا بالفلوس اللي جايه للناس ديت، هتحسوها لان في 104 مليار نزلت السوق. الناس اللي عماله تقول الدولار هيعلى والدولار هيضرب وان الفنانين بيحولوا دولاراتهم لبره وكل واحد حاسس بقلق من حشه السيسي بيحول دولارات لبره، الدولار هيغلى يا جدعان ويوصل ل 20 و30 كده. ما حدش هرب فلوسه لبره الا شويه بسيطه كده. العقاب لو انت عايز تفرض على السيسي عقاب، انا معاك انه يمكن غلط في حاجه او في اتنين. اكبر غلط طبعا اللي كانت في المؤتمر انه قال انا ببني وهبني، ايه حقها ولا مش حقها؟ عامل زي نور الشريف لما كان بيقول على رؤى حقها ولا مش حقها؟ راحت الناس مسقفه قالت له حقها يا اخويا، حقها حبيبي حقها. بس دي كانت غلطه، انما مش الغلطه بقى عقابها انه يرحل يا سيسي ومش يرحل يا سيسي وشغل العيال الصغيره. لا يا محمد يا علي، لا يا محمد يا علي فوق، اقف عدل واتكلم معوج ولا اتكلم عدل واتكلم معوج. لو احنا يا جماعه يا شعب، الراجل كان صريح معانا وقال انا ببني والفلوس ديت انا غلطان، وهذه يا جماعه حق القصر اللي كنت ادولك في عيد ميلادها الرابع 104 مليار هتنزل للشعب. ما تجيش تقول له بقى الفلوس 104 دي كانت فين؟ احنا بقى احنا في هاري ولا شم ورد زي ما بيقولوا، مش في هاري ولا شم ورد. قال جاي ساعه الضلمه ومش عارف يعملوا ايه في القضيه الاعمى. ايه يا محمد يا عم، احنا مالنا وما الاسئله دي من امتى بنسال؟ احنا اصلا ما عندناش مجلس شعب. فما حدش يقول ال 104 دول الفوائد كانوا فين وطلعوا مره واحده. اهو يا سيدي كانت فلوس خاصه بالسيده قرينته، قالت له مش عايزاهم فك بيهم زنقتك، نزلوا بيهم على الشعب. فدلوقتي الراجل اعترف ومرجع فلوس ابننا بقى نقول له لا حرامي ونجلده؟ ده يفسد، ده يخرج ما يجيش، ده يشرب سجاير، يشرب سجاير. لا نلم ابننا ونداري عليه، وكفايه عقاب ليه. لو الشعب عاوز يعمل عقاب عليه احنا نفرض عليه انه يعيش بقيه عمره مع انتصار، خلاص هيقضي بقيه حياته معاها. هو كان مصر ان هو يعني يطلقها بعد الازمه اللي هي فيها. بيسمعوا صوره انتصار بتحصل هيجان العصافير، انتصار. هو كان ناوي يطلقها، فاحنا نقول له خلاص عقابه ليك يا سيسي تعيش معاها مدى عمرك في نفس القصر، هما الاثنين يبقوا في قصر واحد. خلاص العقاب ده مرضي، لو الشعب مرضي يبقى خلاص لحد ينزل الشعب. السيسي كانه بيقول لكم ايه يا جماعه، كانه بيقول لكم بالتعديلات الاقتصاديه دي ومرجع لكم التموين والحاجات اللي احنا اكتشفناها 104 مليار نازلين على الشعب، ده البنك المركزي اللي اعلن الفلوس اللي نازله دي. كانه السيسي بيقول لكم خلاص انا فهمتكم خلاص، ولا نخرج عليه ونقلب عليه ونخلي الراجل يروح السعوديه، يبقى بلده مصر يروح السعوديه ولا يروح تل ابيب ولا يروح الامارات؟ بلده مصر، اتولد فيها، ابن هذه البلد، ابن هذه القوات المسلحه، سيعيش فيها ويندفن فيها. مش جاي انت تديله فيها في بلده تخبطه وتقول له كذا وكذا وكلام يوجع ويجرح. ده لو راح السعوديه هيتفرم، لو راح السعوديه السيسي هيتاكل، ده يقشطوه. ده احنا كنا بنخلصوا منه من الطياره بالعافيه، ده في وحوش هناك مستنيه السيسي ده يتاكل اكل يتأزأز. نسيب ابننا يروح يعملوا له هارشمنت وتحرش وحاجه قذاره؟ لا مصر لا تفرط في ابنها وان غلط. يا ابننا ونلم ونداري عليه، وعقابه انه يفضل مع الست الانتصار. وفي اصلا بقى عايز اقول لك على كلمه يمكن عايز اختم بيها، ان هو بعد التهزيء اللي انت عملته له ده والفيديوهات اللي طلعت تشتم، حتى الشباب مطلعين فيديوهات يشتموا على السيسي ومعلقه ومش معلقه
وتريلا ودبله وعجله وعبيط واهبل وايه تاني؟ فكروني البيبي يقول ايه الفاظه. لا وكل شويه تقول ايه؟ يا تريلا. كنتش عايز اشتم بس انت وصلتوني لده، هو اللي وصلني للكلام ده. اصله هزو يا هزو، بس ما كنتش عايز اشتم، هو اللي وصلني للكلام ده. يا بجم، اصل ما كنتش عايز اشتم، لا هو اللي وصلني للكلام ده. انت بتهبشه في الفيديو الواحد 22 ولا 27 شتيمه، انا هدي لك 17 شتيمه في فيديو منهم محمد علي وبتستهبل. قال هو اللي وصلني. انت عايز تشتم، انت بتشتمه قصد، انت قصدك تهزق اهله واللي جابوه قصد. خد بالك ان الفيديوهات دي عياله بيتفرجوا عليها. انت بقى بضميرك واد محمود بيتفرج على الفيديوهات دي، فتخيل بقى اما تشوف ابوهم بيتهزق. واحد قد عياله ولا قد اخوه الصغير بيقولوا يا سيسي يا هوزو، بيقولوا يا سيسي يا معلقه. وعلى فكره محمود شاب زيك ويفهم يعني ايه معلقه، احنا شباب زي بعض، فاهم يعني ايه تريلا، احنا شباب زي بعض. فلما تطلع يا حبيبي وتحب تهزق السيسي خليك محترم كده، قول انا بشتمه، مش ايه يا غبي يا بجم. اصل هو اللي وصلني ان انا اشتم. لا يا حبيبي، باينه قوي ان انت قصدك تشتمه، باينه، احنا مش هبل. بعد التهزيق اللي انت عملته والشتيمه اللي انت شتمته فيها ديت، هو اصلا خلاص ما بقاش فيه نفس، استوى ورمت، ما بقاش ليه نفس يحكم. هيقضي لحد سنه 36 وفق التعديل الدستوري، يسيبها ويقعد مستشفى المعادي يركن جنب اللي جنب حبيبه هو حسني، نسيب له فيلتين 3 4 ابننا برضه، خلاص كده احسن. ولا يبقى في صدام يا محمد علي؟ كده احسن تيجي بالذوق ونصبر لحد 36، مش بعيده والوقت بيعدي هوا. ده انت النهارده تصلح السبت بتلاقيه الخميس بعديه، الوقت بيعدي سريع، اظن كلكم ملاحظين. ما اسرع الزمن، سنه 36 مش بعيده، السيسي يقضي فترته ويتفضل، وكفى الله بقى المصريين القتال، ولا تنزلوا ولا ما تنزلوش. القله المندسه القليله اللي هتنزل يوم الجمعه حسب الساعة اللي هيحددها محمد علي بيه على صفحته أسرار محمد علي، هتتفقوا على الساعة هتلاقي في قلة كده شرذمة. الشرذمة اللي هتنزل دي نرجوكم بلاش شتيمة، بلاش شتيمة للسيسي سيد رئيس السيسي. هو قال محمد علي طبعا، وانت بص فرحان، انزلوا بوسوا بعض، انزلوا نبوس بعض. ايه يا عم المبوسة اللي انت فيها كده؟ انت ايه مقضيها مبوسة؟ لو كان على بوس بعض يا عم كان السيسي لما هنا في حته ما هو السيسي كان عمال يبوسكم بقاله 6 سنين. لو كان على البوس انزلوا بوسوا بعض، ننزلوا الجمعه نقف بص هياصوا بوسوا بعض. ايه بوسوا بعض ونحضن في بعض؟ عيب الكلام بتقوله ده، عيب. الشرذمه اللي هتنزل يوم الجمعه دي ان شاء الله يوم الجمعه علشان يعملوا نهايه القزعه زي ما بتقولوا، رجاء لو هتنزلوا بلاش شتيمه للسيسي. يعني ايه يا قزعه طال عمرك؟ انا فاهم، هو انا تلميذ؟ انا ابن بلد. الشباب بتوع التراس اهلاوي والتراس زملكاوي ومش عارف ايه نهضاوي ومش عارف، كله هيبقى كاتب لك ورقه وبيسهر سهران بقى من النهارده الحنه كله سهران يوم الخميس يقلب بقى ايه يا قزعه طال عمرك السيسي طال عمره يا انتصار قولي لجوزك ممكن يضرب جوزك. هي يا انتصار قولي لجوزك، وهيبقى سايبها حته فاضيه عايز يكملها بقى حاجه تمشي على اوزك انت من كوزك حاجه اوزك. كله بيألف وكل منطقه شعبيه هتلاقي ستات نازله طبل وصاجات ونازلين بصينيه الشعب المصري يحب الحنه بيزيط. فالرجاء اللي هينزل وعايز يهتف حاجات ما فيهاش شتيمه لشخصيه السيسي، لان دي اكتر حاجه بتزعجه. وعموما ان غرقت السفينه قفز منها شرفائها، وده مش عيب، السفينه بتغرق اللي يفضل يبقى عبيط. ربما ما تشوفونيش تاني، انا بقول الكلام ده وانا دمعتي على طربوش، دمعتي على خدي. ربما ما تشوفونيش تاني ويكون ده اللقاء الاخير، العمار بيد الله. لو السيد الزعيم السيسي
هو طبعا الراجل بيتصرف من دماغه اللي ماشيه. افرض طلع بكره وتنقح عن الحكم، لو تنقحها بكره عن الحكم تبقى صدق اكيد لينا كلنا عن المصريين. ودينا نرشح راجل عسكري غيره محترم يمسك البلد، عسكري. طيب ما تنقحاش بكره عن الحكم، ويوم الجمعه نزلت الشرذمه من الشعب عشان تخليه تقول له الرحيل او نزول الشارع، ونزلوا الناس وحصل كيت او كيت او كيت او كيت او كيت، بلاش كيت او كيت او كيت او كيت، ده بصلاح العصافير. الناس نزلت وقالت له ارحل يا سيسي وراحوا. هيبقى اخر لقاء لينا، وانا شخصيا هيبقى ليا معاكم كلام تاني. التقي معاكم بكره في ليله الحنه، والجمعه في ليله الوقفه بتاعت رحيل السيسي. وارجو ان انا ما اوصلش لهذه المرحله. ويا محمد يا علي، حسبي الله ونعم الوكيل فيك واللي في كشف السرقات دي. يا اخي الفتنه نائمه، لعن الله من انقذها. والسرقه كانت هاديه، والعمليه كانت شغاله في الاستكونيوس، والمقاولين مرضيين، والوزراء مرضيين، ورجال القوات المسلحه مرضيين. يا ابني انت ايه شيطانك سلطك علينا. التقي بكم ان شاء الله بكره في خطاب السيد الرئيس السيسي. تنتظروا لي لقاء قريب عشان يثبت فيه المصريين ويشد من عزمهم كده هقول لكم كده عشان يثبت الناس اللي وراه. وانا من هنا بوجه نداء يا سيد رئيس السيسي، اطلع وقول بيان، اطلع وبين الناس كلامك الحلو وترتيبك وحسن بيانك ولغتك الفصيحه وكلامك اللي بتقوله من دماغك مش من البوس بتاع القوات المسلحه. اطلع يا سيد الرئيس السيسي، الناس مستنيه منك بيان تثبيت الناس، والبيان الاخير او قبل الاخير ان شاء الله في هذه الوجهه، وبعد كده ما يكونش فيه قلق تاني. اشوفكم على خير يا محمد يا علي. والمعلقه باقيه، صحيح هي تتردح لكن باقيه.